اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تؤدبني بعقوبتك ولا تمكر بي في حيلتك. من أين لي الخير يا رب ولا يوجد إلا من عندك؟ ومن أين لي النجاة ولا تستطاع إلا بك؟ للذي أحسن استغنى عن عونك ورحمتك، وللذي أساء واجترأ عليك ولم يرضك خرج عن قدرتك حتى انقطاع النفس. يا ربي يا ربي يا ربي يا رب، بك عرفتك وأنت دللتني عليك ودعوتني إليك، ولولا أنت لم أدر ما أنت. الحمد لله الذي أدعوه فيجيبني، وإن كنت بطيئا حين يدعوني. والحمد لله الذي أسأله فيعطيني، وإن كنت بخيلا حين يستقرضني. والحمد لله الذي أناديه كل ما شئت لحاجتي، وأخلو بي حيث شئت لسري بغير شفيع فيقضي لي حاجتي. الحمد لله الذي لا أدعو غيره، ولو دعوت غيره لم يستجب لي دعائي. والحمد لله الذي لا أرجو غيره، ولو رجوت غيره لأخلف رجوع. ما ألطفك يا رب. والحمد لله الذي وكلني إلي فأكرمني، ولم يكلني إلى الناس فيهينوني. والحمد لله الذي تحبب إلي وهو غني عني. والحمد لله الذي يحلم عني حتى كأني لا ذنب لي، فربي أحمد شيئا عندي وأحق بحمدي. اللهم إني أجد سبل المطالب إليك مشرعا، ومناقل الرجاء إليك مترعا،
والاستعانة بفضلك لمن هم لك مبوحا، وأبواب الدعاء إليك للصارخين مفتوحا، وأعلم أنك للراجين بموضع إجابة، وللملهوفين بمرصد غوث، وأن في اللهف إلى جودك والرضا بقضائك عوضا من منع الباخلين ومندوحة عما في أيدي المستنزلين، وأن الراحل إليك قريب المسافة، وأنك لا تحتجب عن خلقك إلا أن تحجبهم الأعمال دونك، وقد قصدت إليك بطلبتي وتوجهت إليك بحاجتي وجعلت بك استغاثتي وبدعائك توسلي من غير استحقاق لاستماعك مني ولا استجاب لعفوك عني، بل لثقتي بكرمك وسكوني إلى صدق وعدك ولجئي إلى الإيمان بتوحيدك ويقيني بمعرفتك مني أن لا رب لي غيرك ولا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، اللهم أنت القائل وقولك حق ووعدك صدق، واسأل الله من فضله إن الله كان بكم رحيما. وليس من صفاتك يا سيدي أن تأمر بالسؤال وتمنع العطية، وأنت المنان بالعطيات على أهل مملكتك والعائد عليهم بتحنن رأفتك. إلهي ربيتني في نعمك وإحسانك صغيرا، ونوهت باسمي كبيرا، فيا من رباني في الدنيا بإحسانه وتفضله ونعمه، وأشار لي في الآخرة إلى عفوي وكرمه، معرفتي يا مولاي دليلي عليك وحبي لك شفيعي لك، وأنا واثق من دليلي بدلالتك وساكن من شفيعي إلى شفاعتك. أدعوك يا سيدي بلسان قد أخرسه ذنبه، رب أناجيك بقلب قد أوبقه جرمه، أدعوك يا ربي راجياً خائفاً، إذا رأيت مولاي ذنوبي فزعت، وإذا رأيت كرمك طمعت، فإن عفوت فخير الراحم، وإن عذبت فغير ظالم،
حجتي يا الله في جرأتي على مسألتك، مع إتياني ما تكره وجودك وكرمك، وعدتي في شدتي مع قلة حيائي رافتك ورحمتك. وقد رجوت أن لا تخيب بين ذين وذين منيتي، فحقق رجائي واسمع دعائي. يا خير من دعاه داع، وأفضل من رجاه راج. عظم يا سيدي أملي وساء عملي، فأعطني من عفوك بمقدار أملي، ولا تأخذني بأسوأ عملي، فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين، وحلمك يكبر عن مكافات المقصرين. وأنا يا سيدي عائد بفضلك، هارب منك إليك، متنجز ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظنه، وما أنا يا رب وما خطري. هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك، أي رب جللني بسترك، واعف عن توبيخي بكرم وجهك. فلو اطلع اليوم على ذنبي غيرك ما فعلته، ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته، لا لأنك أول الناظرين إلي وأخف المطلعين علي، بل لأنك يا رب خير الساترين وأحكم الحاكمين وأكرم الأكرمين، ستار العيوب غفار الذنوب علام الغيوب، تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة بحلمك، فلك الحمد على حلمك بعد علمك، وعلى عفوك بعد قدرتك، ويحملني ويجرئني على معصيتك حلمك عني، ويدعوني إلى قلة الحياء سترك علي، ويسرعني إلى التوسب على محارمك، معرفتي بسعة رحمتك وعظيم عفوك. يا حليم يا كريم، يا حي يا قيوم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا عظيم المن، يا قديم الإحسان، أين سترك الجميل؟ أين عفوك الجليل؟ أين فرجك القريب؟ أين غياثك السريع؟ أين رحمتك الواسعة؟ أين عطاياك الفاضلة؟ أين مواكبك الهنية؟
أين صنائعك السنيع؟ أين فضلك العظيم؟ أين منك الجسيم؟ أين إحسانك القديم؟ أين كرمك يا كريم؟ ببه وبمحمد وآل محمد فاستنقذني، وبرحمتك فخلصني، يا محسن يا مجمل، يا منعم يا مفضل. لست أتكل في النجاة من عقابك على أعمالنا، بل بفضلك علينا، لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة. تبدأ بالإحسان نعما وتعفو عن الذنب كرما، فما ندري ما نشكو، أجميل ما تنشو، أم قبيح ما تستر، أم عظيم ما أبليت وأوليت، أم كثير ما منه نجيت وعافيت. يا حبيب من تحبب إليك، ويا قرة من عين من لاذ بك وانقطع إليك، أنت المحسن ونحن المسيئون، فتجاوز يا رب عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك، وأي جهل يا رب لا يسعه جودك، أو أي زمان أطول من نعمتك. وما قدر أعمالنا في جنب نعمك، وكيف نستكثر أعمالا نقابل بها كرمك، بل كيف يضيق على المذنبين ما وسعهم من رحمتك. ارفعوا أيديكم يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، فوعزتك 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 يا سيدي، لو نهرتني ما برحت من بابك، ولا كففت عن تملقك، لمن تهى إلي من المعرفة بجودك وكرمك. وأنت الفاعل بما تشاء، تعذب من تشاء بما تشاء كيف تشاء، وترحم من تشاء بما تشاء كيف تشاء. لا تسأل عن فعلك، ولا تنازع في ملكك، ولا تشارك في أمرك، ولا تضاد في حكمك، ولا يعترض عليك أحد في تدبيرك. لك الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. فلنقرأ هذه الفقرة عن سجود، اسجدوا لله عز وجل. قل يا رب جئتك في ليلة القدر، وأنا مليء بالذنوب، إلهي جئتك كي تغفر لي بحق علي، أقسمك بحق علي. يا ربي هذا مقام من لاذ بك واستجار بكرمك،
وألف إحسانك ونعمك، وأنت الجواد الذي لا يضيق عفوك ولا ينقص فضلك ولا تقل رحمتك، وقد توثقنا منك بالصفح العظيم والفضل العظيم والرحمة الواسعة. أفتراك يا رب تخلف ظنوننا أو تخيب آمالنا؟ كلا يا كريم، فليس هذا ظننا بك ولا هذا فيك طمعنا يا رب، إن لنا فيك أملا طويلا كثيرا، إن لنا فيك رجاء عظيما. عصيناك ونحن نرجو أن تستر علينا، ودعوناك فنحن نرجو أن تستجيب لنا، فحقق رجاءنا مولانا، فقد علمنا ما نستوجب بأعمالنا، ولكن علمك فينا وعلمنا بأنك لا تصرفنا عنك، وإن كنا غير مستوجبين لرحمتك فأنت أكل أن تجود علينا وعلى المذنبين بفضل سعتك. فامنن علينا برضاك، فامنن علينا بما أنت أهله، وجد علينا فإنا محتاجون إلى نيلك يا غفار، يا غفار، يا غفار. بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وبنعمتك أصبحنا وأمسينا. اصرخ ونادي إلهي العاف، إلهي العاف، إلهي العاف، إلهي العاف، إلهي أنا المذنب، إلهي العاف. إلهي اعف عنا وارحمنا واغفر لنا وتجاوز عنا بحرمة محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين، وصل يا رب على محمد وآله الطيبين الطاهرين.